واش خويا عادل؟ اسمح لي. L'équipe مرحبا بكم خوتنا، ال magasin تاع البليده يرحبوا بكم. L'équipe دخلتنا طاكيني، باش نقول لكم اواخر موديل تالي، حاجة بزاف top. نبداوكم بالموديل الاول، هذه مولوديه l'équipe بالليل دايرة حمر vert noir شبه، حاجة بزاف top خوتنا. طاكيني هنايا بال rouge، les couleurs مع تريكو هنايا، la fermeture l'équipe باينه. عندكم ثاني هنايا une fermeture ثاني، حاجة بزاف top. هذا الموديل الاول. الموديل الزاوج l'équipe ال blanc هذه. هواي هذه l'équipe قوة قوة قوه هاي. Les tailles فيها الاخرانية، les tailles فيها من S ل 2 XL l'équipe. S 2 XL. 2 XL l'équipe هذه توال. هذه الاخرانيه، هذه الاخرانية. هذه ال blanc البيضاء l'équipe قوة قوة قوه. طاكيني هنايا ب sérigraphie بال vert، ال poche هنايا تاني ب la fermeture، قوة قوة l'équipe. هذا موديل الزاوج. الموديل الثالث عندنا noir هذه بال vert بال blanc l'équipe اواخر هذا طاكيني اخر ما انتجته طاكيني l'équipe. هذا سروال تاعها. و toujours تجي من اللور هكذا. Bien sûr bien sûr. Voilà قوة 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 قوة، sérigraphie هنايا طاكيني les couleurs. طاكيني كالعادة. La fermeture هنايا. وعندنا رابع modèle bleu هادي قوة، خدموها السنة بزاف، les couleurs اللي فيها كيفاش مارياوها كيفاش طاكيني راهي تبدا خويا عبدو. هبلي هبلي. Bon هذا تريكو السروال ديالها هاو bleu قوة قوة équipe. Les tailles من ال S 2 XL. Les tailles كاين من S ل 2 XL. طاكيني هنايا قوة هذه قوة، اخر ما انتجته طاكيني. L'équipe مرحبا بكم في les 5 magasins original chez اخينا يرحبوا بكم. السلام عليكم.